هاي شتسوي؟ لا تسوي خباث. وفي شحنه، وفي شحنه، وفي شحنه، ترى قلنا لبابا. تخوفيني بابا انت؟ بابا. ها بنتي ايش بيك؟ بابا، هذا ابنك اخذ شاحنتي. لك رجع على الشاحنة ابن الزعافات. خمايه بوجهك. يما شحنتي، يما شحنتي، ما تجنب الحياة حمراء. قومي سوي لك. والله كبرت، قمت تتأمر علي، مو؟ قومي سوي لي اكل. ما اسوي، قوم ارجع راسك بالحائط. تجيبي لي اكل. ماما! لا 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 والله بابا. لا لا، هاي جهة حمراء حمراء، ضرب منها. لا لا لا، اخ اخ اخ، لا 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 بابا، لا لا والله، وهي بنتك فصلونها صغرت. لا لا، وهي لا لا لا، اخ بابا، لا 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 لا، اخ اخ اخ، لا بابا بابا، اخ اخ. هاي يما ايش بيك؟ هاي يما ايش بيك؟ تعال اكل خياوه خياوه، تعال اكل. يما، ابوي يوم يضرب بي، يوم ابوي كل يوم يضربني. هسه قبل شوي كان يضربني بالمكتاله. هاي ترى مو ذبانه يوم، مو جاسوس، مو يضربني دائما، كله من ورا هاي بنتك الفصعونه، كان عود ماشي خاطئ. ترى هاي حزام ظهره ماما، اذا ما يريد حزام بنطلونه، كل شيء يصير، حزام بطنه، حزام سيارته، كل شيء استخدامات. كل يوم يضرب بيها، تراني مو ملاكمة تدريب يتدرب عليه. بس تدرون ايش راح اسوي؟ ايش راح اسوي؟ شو راح تسوي؟ راح اهاجر. شو هاي الدنيا ليل؟ وعمي صافي تخوف. خلينا نرجع، خلينا نرجع. هاي يما.